الأبيض القادم من بحيرات إفريقيا العظمى والأزرق المنحدر من الهضبة الإثيوبية يتعانقان في العاصمة السودانية الخرطوم. على ذات الضفاف شمالا ولدت أعظم الحضارات الضاربة في القدم، فعلى بعد 500 كيلومتر من الخرطوم العاصمة يتوزع 220 هرما، هي من أقدم الإهرامات التي أقامها الحكام الكوشيون. وإلى جانب الأهرامات توجد عدة معابد قديمة، منها معبد الأسد أبا دماك ومعبد آمون والكشك الروماني. جنوبا تنتشر السهول والبراري والتلال لتشكل مرتعا خصبا للحياة البرية، أشهرها حظيرة الدندر في جنوب شرق السودان المسجلة رسميا لدى اليونسكو. أما شرقا فتتجسد روعة التاريخ في مدينة سواكن ببواباتها العتيقة والقديمة. هنا أيضا شواطئ البحر الأحمر التي تمتاز بنقاء المياه، كما توجد جزيرة سنغنيب الوحيدة بالبحر الأحمر التي تكتمل فيها دائرة الشعاب المرجانية الحلقية. ولدارفور غربا وجه جمالي سياحي أطلقت نارا عليه بندقية. بحيرتان بركانيتان فوق فوهة جبل مرة أنتجت محمية تعتبر واحدة من أكبر تجمعات تكاثر الطيور المستوطنة بالسودان والطيور المهاجرة إليه. طبيعة وتنوع مناخي شوهت جمالها آلة الحرب وطالتها يد الإهمال بالافتقار لأقل المقومات من البنى التحتية السياحية ليبقى أهلها كمن يحمل السقيا وهو ظمآن. سعد الدين حسن، العربية، الخرطوم.